بسم الله الرحمن الرحيم، متابعي قناة قلعة الفيزياء، مرحبا بكم في فيديو آخر اللي نخصو الدرس الثالث في محور الميكانيك الدورة الثانية، اللي هو درس التأثيرات الميكانيكية أو القوى، دونك لي زاكسيون ميكانيك أو لي فورس. دونك بالنسبة لتخوازيام بيك يعني الثالثة إعدادي خيار فرنسية. دونك اللي تيشوف الفيديو اول مره مينساش يدعم الفيديو بلايك ويفعل زر الاشتراك باش يوصلو ديما الدروس والتمارين اللي تنوضع في هذه القناه باذن الله. دونك على بركه الله غنبداو الدرس ديالنا. دونك on va voir exemple d'action mécanique et leur effet. دونك كنشوفوا امثله لبعض التاثيرات الميكانيكيه والمفعول ديالها leur effet. دونك اكزامبل بحالاش une action mécanique. par exemple عندنا هنايا un cheval tire une charrette. مثلا حصان يجر عربة. donc le cheval applique une action mécanique sur la charrette. par exemple عندنا une raquette par exemple applique une action mécanique sur le ballon par exemple. donc هنايا donc voilà le raquette applique une action mécanique على هاد le ballon هذا. par exemple عندنا هنايا un athlète applique une action mécanique sur la perche. donc la perche هي ديك العصا ديال العصا الزانة اللي كنستعملوها في القفز. par exemple عندنا une table par exemple la table applique une action mécanique على un livre par exemple على un livre. donc هادو ce sont des exemples d'action mécanique. مازال غنديطايو فيهم. alors غنديرهم فينا نشوفوهم في الطابلو هنايا. donc هادوك لي زاكسيون مربعة اللي شفنا on va déterminer à chaque cas, donc on va déterminer l'acteur, le receveur et l'effet d'action. alors on a l'action mécanique en double. le cheval tire la charrette. alors quel est l'acteur? l'acteur c'est-à-dire الجسم المؤثر. l'acteur c'est-à-dire le corps qui applique l'action, الجسم اللي تيطبق داك التأثير. صافي. donc le cheval tire la charrette. donc l'acteur bien sûr c'est le cheval. le receveur هو الجسم المؤثر عليه، هو كي reçoit l'action، هو كيستقبل ديك l'action، كيستقبل داك التأثير. donc on a l'acteur et on a le receveur. donc le receveur ici c'est la charrette. quel est l'effet de cette action؟ يعني النتيجة، شنو هو المفعول ديال التأثير؟ donc le cheval ملي كيجر ديك لا شاريت شنو هي النتيجة؟ يؤدي إلى ماذا؟ هاد لاكسيون هذا يؤدي إلى ماذا؟ بيان سور يؤدي إلى تحريك هذيك العربة. donc تنحركو العربة. donc هنايا l'effet de l'action c'est mettre la charrette en mouvement. c'est mettre la charrette en mouvement. ok. on passe à la deuxième action mécanique اللي شفنا. donc la raquette exerce une action sur le ballon. la raquette donc ديك المضرب donc يرجع الكرة ديال التنس. donc la raquette exerce donc تيطبق عليها une action mécanique. alors quel est l'acteur ici? l'acteur c'est la raquette bien sûr. le receveur c'est le ballon. quel est l'effet d'action هنايا؟ شنو هو المفعول ديال التأثير؟ l'effet d'action. alors هنا واش mettre le ballon en mouvement؟ واش داك لو بالون تيكون واقف حتى تنضربوه بلا راكيت عاد كيتحرك عاد حنا اللي تنديروه موفمون؟ نو. ديجا داك لو بالون تيكون جاي الي ديجا اون موفمون، ديجا كيتحرك. ولكن ملي كتعرض له ديك لا راكيت شنو كدير؟ كتغير له الحركه ديالو، كتغير له الاتجاه ديالو، كتغير له المنحى ديالو. دونك هنايا شنو تنقولوا لي في؟ لي في سي موديفي لو موفمون دو بالون، تغيير الحركه. غيرنا له هاد تغيير الحركه يعني تيدخل فيها موديفيي لا تراجيكتوار، موديفيي لو سونس، موديفيي لا فيتاس. يعني الجسم ديجا تيكون تيتحرك، حنا ملي تنديرو عليه لاكسيون تنغيرو له تراجيكتوار ديالو، لو سونس ديالو، لا فيتاس. دونك اون جينيرال ندي موديفيي لو موفمون. صافي. الفرق مع الحاله الاولى، الحاله الاولى سي ميتر لو كور او موفمون، يعني لو كور تيكون واقف ما تيتحركش حتى تنديرو عليه لاكسيون حنا تنرجعلوه او موفمون. اذا هو الفرق ما بين الحاله الاولى والثانيه. on passe à la troisième action mécanique. on a dit que l'athlète exerce une action sur la perche. donc داك العداء داك المتسابق تيطبق واحد لاكسيون على لا بيرش، ديك العصا ديال الزانه هي لا بيرش، تيضغط عليها واحد الشكل ديالها تيتعوج. donc هنا l'acteur c'est l'athlète bien sûr. le receveur c'est la perche. quel est l'effet d'action هنايا؟ l'effet d'action donc تيحط ديك العصا في الارض وتيضغط عليها، الشكل ديالها تنلاحظوا انها تتقرب تيبان غادي تتكسر،
الشكل ديالها تيتغير. دونك هنا تنقولوا لي في د لاكسيون سي ديفورمي لا بيرش، تشويه العصا هنا. دونك هنا المفعول هو التشويه، ديفورمي تنغيروا الشكل. هنا ما تنحركوش، ما تنغيروش الحركة، اون لو ديفورم تنغيروا له غير الشكل. دونك لاكسيون كيغير الشكل ديال الجسم. صافي. Quatrième exemple, donc on a dit que la table exerce une action sur le livre. La table exerce une action sur le livre. عندنا داك لو ليفر فوق لا طابل، بيان سور لا طابل راه تتابليكي واحد لاكسيون. الا حيدنا لا طابل هذاك لو ليفر ما يبقاش تما غيطيح. دونك لا طابل راه il exerce une action sur le livre. Alors l'acteur, bien sûr, ici c'est la table, le receveur c'est le livre. Quel est l'effet d'action dans ce cas? Est-ce que mettre le livre en mouvement? Non. Est-ce que modifier le mouvement? Non. Est-ce que déformer le livre? Non. Donc il a حيدنا la table. شنو غادي يوقع le livre? Le livre غيطيح. Donc la table, il participe à l'équilibre du livre. تساهم في سكون الكتاب. دونك الطاولة تساهم في سكون الكتاب، كتساعد على أنه يبقى اون équilibre. صافي. دونك on dit l'effet que la table participer. Donc l'effet ici c'est participer à l'équilibre du livre. Voilà donc هادو لي 4 cas اللي يقدر يكون عندنا. دونك لا بروميير كا اي لا دوزيام بالنسبة لليفي. دونك ملي تيكون ليفي mettre la charrette en mouvement ou la modifier en général, mettre le corps en mouvement ou la modifier le mouvement d'un corps, et là on dit en général on a un effet dynamique، مفعول تحريكي، effet dynamique. دونك هادوك الجوج غنشتركوهم في كلمة وحدة سي l'effet dynamique. دونك l'effet dynamique تيشمل هاد الجوج هاد. ملي تيكون l'effet سي déformer le corps تنشوهو الجسم، ou bien participer à l'équilibre du corps ولا تنساهمو في سكون الجسم، هنا on dit qu'on a un effet statique، مفعول سكوني، un effet statique. صافي. Voilà. Donc comme résumé, alors c'est quoi une action mécanique? Donc l'action mécanique تأثير الميكانيكي، et l'action d'un corps تأثير جسم اللي كنسميوه l'acteur يعني المؤثر، sur un autre corps c'est le receveur المؤثر عليه. D'accord? Donc c'est la définition générale d'une action mécanique. Donc ديما dans une action mécanique غيكون عندنا l'acteur وعندنا le receveur المؤثر والمؤثر عليه، ويكون عندنا l'effet ديال هذيك l'action. Alors l'action mécanique a deux effets. قلنا deux effets يقدروا يكونوا عندنا، جوج المفاعيل. يقدر يكون عندنا l'effet dynamique. شنو تيدخل فيه؟ mettre un corps en mouvement، ملي تنحركو الجسم تيكون واقف تنديرو عليه التأثير تنحركو، او modifier son mouvement تيكون ديجا هو تيتحرك ولكن حنا تنديرو عليه التأثير ميكانيكي، تنغيرو له الحركة ديالو، كنغيرو له التراجيكتوار، لو سونس، لا فيتاس اكسيتيرا. هذا هو المعنى د modifier son mouvement. دونك هادو سي ليفي ديناميك. يقدر يكون ليفي ستاتيك. شنو تيدخل في ليفي ستاتيك؟ جوج د الحوايج، participer à l'équilibre d'un corps تنساهمو في يبقى الجسم في سكون، او لو ديفورمي او لا تنشوهه. فوالا هادشي اللي شفنا في الطابلو. دونك هنا جوست حاول تلخصهم هنا. Très bien. On passe à la deuxième partie. On va voir les différents types d'actions mécaniques. الأصناف ديال التأثيرات الميكانيكية. Donc les types d'actions mécaniques. Alors les types d'actions mécaniques, on a deux types. جوج الأنواع غنشوفو. On a les actions de contact et les actions à distance. تأثيرات التماس والتأثيرات عن بعد. Donc action de contact et action à distance. Alors غنبداو بلي actions de contact. Alors فوقاش نقولوا بأن l'action mécanique النوع ديالها c'est une action de contact. Donc tout simplement si il y a contact entre l'acteur et le receveur، إذا كان هناك تماس بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه، يعني واحد تيقيس الآخر، ما تيأثر عليه حتى تيقيسو حتى تيمسو، دونك بيناتهم واحد التماس، بيناتهم واحد لو كونتاكت. دونك سي il y a contact entre l'acteur et le receveur، دونك في هاد الحالة تنقولو عندنا action de contact tout simplement. Très bien. هاد l'action de contact بدورة غنشوفو فيها جوج الحالات. دونك هاد l'action de contact ركزو معايا، on a deux cas. دابا لا كان هاد لو contact si le contact se fait dans une surface assimilée à un point. إلا كان ديك
لو كونتاك داك التماس ما بين المؤثر والمؤثر عليه تيتم في واحد لا سيرفاس صغيره، في واحد المساحه صغيره بحال شي نقطه، نقدروا نشبهوها بنقطه مثلا بحال لاكسيون ديال واحد لو كلو سور مثلا، ولا باغ اكزومبل لاكسيون دان ستيلو سور لا فوي، تاثير القلم على الورقه. دونك هنا الكونتاك فين تيتم في واحد المساحه صغيره بحال شي نقطه صافي. فهاد الحاله هاد النوع ديال الكونتاك تنسميوه كونتاك لوكاليزي، ان كونتاك لوكاليزي، تماس مموضع، كونتاك لوكاليزي. Donc si le contact se fait dans une surface assimilée à un point, donc on dit qu'on a action de contact بالضبط contact localisé. صافي الا كانت ديك لا سيرفاس فين تيتقايسوا صغيره بحال شي نقطه. الحاله الثانيه الا كان دابا لاكتور اي لو ريسيفور كيتقايسوا في واحد مجموعه د لي بوين ماشي نقطه واحده، يعني في واحد لا سيرفاس كبيره. سي لو كونتاكت سو في دون بليزيور بوين، في مجموعه من النقاط، مثلا بحال لاكسيون ديال لو ليفر على لا طابل. واش لو ليفر تيقيس لا طابل في نقطه واحده؟ نو، بليزيور بوين، في مجموعه من النقاط. دونك في هذه الحاله تنقولوا عندنا هاد النوع ديال لو كونتاكت تسميو كونتاكت ريبارتي، تماس موزع. دونك في هذه الحاله يكون عندنا اكسيون دو كونتاكت ريبارتي. فوالا دونك بالنسبه لي زاكسيون دو كونتاكت عندنا جوج، اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي اي اكسيون دو كونتاكت ريبارتي. دونك سي تري سامبل. مازال نشوفوا دي زيكزامبل. ندوزو النوع الثاني اللي هما لي زاكسيون ا ديستانس، تاثيرات عن بعد. الوغ سي كوا اون اكسيون؟ فوقاش تكون عندنا اكسيون ا ديستانس؟ باينه غير مسميتها، ستادير لاكتور اي لو ريسيفور ما كيتقايسوش بيناتهم، كيأثر عليه بلا ما تيقيسو، بلا ما تيكون بيناتهم التماس صافي. دونك سي نيا با دو كونتاكت اونتر لاكتور اي لو ريسيفور، بحال اش اكزامبل بحال لاكسيون دان نيمو سور لو فير مثلا، تأثير المغناطيس على جسم حديدي. دونك تيطبق عليه اون اكسيون بلا ما تيقيسو، غير عن بعد تيقدر يأثر عليه. باغ اكزومبل مثلا الجاذبيه، لا غرافيتاسيون، تقدر تجر الاجسام نحو الاسفل بلا ما تيقيسنا المركز الارض، ولكن راه تيجر جميع الاجسام نحو الاسفل. سو سون دي زيكزامبل ديال لي زاكسيون ا ديستانس. الوغ بالنسبه لي زاكسيون ا ديستانس ما عندناش فيه ديك لوكاليزي و ريبارتي. دونك بالنسبه les actions mécaniques à distance sont en général des actions ديما تنعتبرهم des actions réparties. ما عندناش une action à distance localisée، ما كايناش. ديما عندك action à distance دونك كتكون répartie. في les actions de contact عندنا localisé و عندنا répartie. On va voir des exemples maintenant. Les trois cas. مثلا exemple d'action de contact localisée. مثلا دونك عندنا لاكسيون دان مارطو ici sur un clou مثلا، تأثير مطرقة على المسمار. دونك هنا لاكتور هو المطرقة، الغوسيفور هو داك لو كلو. دونك هنايا لو كونتاكت سو في دون ان بوين، لو كونتاكت يتم في واحد المساحة صغيرة، نقدروا نعتبروها تتشبه لشي نقطة. دونك هنايا كاين كونتاكت اونتر لاكتور اي لو غوسيفور. دونك هذا سي ان اكزامبل d'action de contact بالضبط localisé. Un autre exemple, مثلا l'action d'un fil sur un ballon par exemple, ou bien une boule. On a ici une boule suspendue à un fil. Donc كرية معلقة إلى خيط. Donc l'action اللي تيطبقوا هذاك لو فيل sur هذيك لا بول. Donc شنو النوع ديالو؟ Donc c'est une action de contact حيت لو فيل تيقيس ديك لابول تيشدها في لو بوين ا، تيشدها في واحد المساحة صغيرة، الكونتاكت يتم في واحد لا سيرفاس صغيرة. دونك سي ان اكزامبل d'action de contact localisé tout simplement. On va voir un exemple d'action de contact répartie. Action de contact répartie. Par exemple, l'action d'une table sur un livre. Donc la table c'est l'acteur, le livre c'est le receveur. دونك هنا المساحة فين تيتقايسو واش نقطة وحدة؟ نو، تيتقايسو في مجموعة ديال لي بوين، واحد لاسيون ان انسومبل دو بوين. دونك سا سي ان اكزامبل داكسيون دو كونتاكت ريبارتي. صافي. ان اوتر اكزامبل مثلا لاكسيون ديال لو باغ اكزامبل، لو دو مير باغ اكزامبل سور ان باتو باغ اكزامبل. دونك سي اون اكسيون دو كونتاكت حيت لاكتور و الغوسيفور تيتقايسو في واحد المساحة. دونك سي اون اكسيون دو كونتاكت ريبارتي باغ اكزومبل. نشوفو
exemple d'action à distance. هنا l'action à distance بلا ما نقولوا واش لوك حيت نعرفوا ان les actions à distance كاملين ce sont des actions réparties. مثلا هنايا هاد الصورة الشهيرة هنا ديال نيوتن هو مكتشف الجاذبية لا gravitation. دونك هنا تنشوفو هاد الصورة ديال تفاحة نيوتن. فوالا دونك هاد الصورة كتحيلنا على مسألة الجاذبية، تأثير مركز الأرض، وندير لا gravitation terrestre، التجاذب الأرضي. صافي دونك سي ان اكزومبل داكسيون ا ديستانس، تأثير عن بعد. اصلا هاد لي زاكسيون ا ديستانس عندنا تيكونوا قلال، عندنا واحد جوج الحالات اللي نبقى نعاودوهم. هاد الحالة الأولى د لا غرافيتاسيون، مسألة الجاذبية. دوزيام كا سي لاكسيون مانيتيك، التأثير المغناطيسي، ملي تيكون عندنا ان نيمو مع واحد الجسم حديدي، مثلا اون بي دو فير باغ اكزومبل. صافي دونك هنا لي مو ابليك اون اكسيون ا ديستانس على هاديك لابي، تيقدر يأثر عليها بلا ما يكون بيناتهم كونتاكت. دونك سي اون اكسيون ا ديستانس. بيان سور هاد جوج الاخرين سو سون دي زاكسيون ريبارتي، حيت جميع لي زاكسيون ا ديستانس سو سون دي زاكسيون ريبارتي. فوالا جو كخوا هاد لي زيكزامبل راهم واضحين. Donc on passe à la troisième partie, à la dernière partie. On va voir ce qu'on appelle la force, القوة, la force. Alors, on modélise une action mécanique, سننمذج كل تأثير ميكانيكي أو التأثير الميكانيكي اللي هضرنا عليه. on modélise une action mécanique par une grandeur physique appelée force. بحال غادي نربطو بهذاك التأثير الميكانيكي، نربطو به واحد المفهوم اللي غنسميوه بالقوة. يعني من هنا الفوق غالبا في الدروس اللي جايين هذا المصطلح التأثير الميكانيكي، لاكسيون ميكانيك، ما نبقاوش نستعملوه. شنو نبقاو نستعملو اساسا؟ نستعملو لا فورس، كلمة لا فورس. بالتالي كنا تنقولوا لي زاكسيون دو كونتاك، لي زاكسيون ا ديستانس، غنبقاو نقولوا لي فورس دو كونتاك، لي فورس ا ديستانس، لي فورس لوكاليزي، اون فورس ريباس. دونك غنبقاو نستعملو en général le terme force. Le terme force هو اللي غنبقاو نستعملو مستقبلا. Alors on va voir ce qu'on appelle le bilan de force. هاد لا كيسيون ديما غتجيكم في الميكانيك، déterminer ولا faire le bilan de force، ولا تنقولوا l'inventaire des forces، بالعربية تنقولوا جرد القوى. يعني تحديد le bilan، الحصيلة ديال القوى. Alors c'est quoi le bilan de force? Donc faire le bilan de force consiste à déterminer toutes les forces appliquées sur le système étudié en suivant les étapes suivantes. Alors ما معنى ندير لو بيلون دو فورس؟ هادي خصك تجبد ديتيرميني، تحدد جميع القوى، جميع لي فورس المطبقين على واحد المجموعة المدروسة، لو سيستيم ايتودي. احنا غنشوفو كيفاش في ليكزامبل. صافي هذا هو المعنى البيلون دو فورس، خصك تجبد لي فورس كاملين مطبقين على واحد الجسم، هذاك الجسم تنسميوه لو سيستيم ايتودي اون سويفون لي زيتاب سويفون، يعني باتباع هاد المراحل. عندنا 3 زيتاب خصك ديرهم ملي تبغى دير لو بيلون دو فورس. شنو هي ليتاب الاولى؟ il faut déterminer le système étudié، خصك تحدد الجسم ولا المجموعه المدروسه. احنا نشوفوا كي تنديروا نعرفوها هاد المجموعه المدروسه. شكون هي المجموعه المدروسه او الجسم المدروس؟ هو داك الجسم اللي غنبحثوا على لي فورس اللي مطبقين عليه. صافي غنبحثوا على القوى اللي مطبقين عليه، لي فورس ابليكي على هاد لو سيستيم هذا. ثاني حاجه بعد ما تنحددوا لي سيستيم ايتيدي، كنحددوا شكون هما لي فورس دو كونتاكت اللي عندنا اللي مطبقين على داك الجسم. دونك اون ديتيرمين لي فورس دو كونتاكت. ثالث حاجه اون ديتيرمين لي فورس ا ديستانس. صافي دونك هادو لي 3 زيتاب ا سويفر بور فير لو بيلون دي فورس. الوغ باش نفهموا هاد البيلون دو فورس اون فا ترافاي سور ان اكزومبل. الوغ عندنا ان اكزومبل هنايا، عندنا واحد لو شيما هنا، عندنا واحد الشكل هنا. شنو عندنا في هاد الشكل؟ عندنا ان كلو مسمار الي لي افيك ان فيل مرتبط بواحد الخيط معلق، قربنا منه واحد ليمو مغناطيس. دونك عندنا هاد لا سيتوياسيون هادي. لا كيسيون فير لو بيلون دو فورس ابليكي سور لو كلو، حدد ولا اجرد القوى المطبقه على المسمار. بغينا نحددوا القوى لي فورس اللي مسلطين على المسمار في هذه الحاله هذه. دونك اون فا ابليكا دوك لي 3 زيتاب اللي قلنا. شنو هي قلنا لا بروميير ايتاب؟ لا بروميير ايتاب الى عقلتو شنو قلنا؟ سي ديتيرميني لو سيستيم ايتوديي. الوغ ملي تنعرفوا لو سيستيم ايتوديي تنعرفوه غير من لا كيستيون، تيكون في لا كيستيون قالوا لنا فير لو بيلون دو فورس ابليكي سور لو كلو.
c'est-à-dire لو كلو غيكون هو لو سيستيم ايتيدي، غنبحثو على لي فورس ابليكي على لو كلو، c'est-à-dire لو كلو المسمار ديالنا هو دونك سيستيم ايتيدي سا سخا لو كلو، سي ميو نكتبو بحال هكا باش يبان مزيان. دونك ما معنى لو سيستيم ايتيدي هو لو كلو، c'est-à-dire on va chercher les forces appliquées على هاد لو كلو، شكون اللي تيطبق اون فورس على هاد لو، ما تيهموناش لي فورس الاخرين، حيت هنا فهاد الشكل كاين بزاف د لي فورس، ولكن حنا بحال غادي ليميتيو الخدمه ديالنا صافي. on va s'intéresser juste aux forces appliquées على هاد لو كلو هذا، يعني ما تيهمونيش لي فورس الاخرين، تيهمنا شكون تيطبق قوه على هاد المسمار هذا. الوغ لو سيستيم هذا هو المعنى د لو سيستيم ايتيدي هو لو كلو. Alors, من ما تنحدو لي système étudié, on détermine les forces de contact. Alors, quelles sont les forces de contact؟ شكون هما القوى ديال التماس اللي مطبقين على لو كلو toujours. Alors, qui applique une force de contact sur le clou؟ شكون اللي تيقيس اصلا لو كلو؟ اي جسم تيقيس لو كلو تيدير معاه ان كونتاكت راه تيطبق عليه اون فورس دو كونتاكت. دونك شكون اللي تيقيس لو كلو هنايا؟ هو داك لو فيل هو اللي شاد لو كلو. دونك لو فيل ابليك اون فورس دو كونتاكت، وبالتالي لي فورس دو كونتاكت نقولوا لاكسيون دو فيل، تأثير الخيط. دونك لو فيل ابليك اون فورس دو كونتاكت. واش كاينه اون اوتر فورس دو كونتاكت؟ كاين شي جسم اخر تيقيس لو كلو يعني تيدير عليه اون فورس دو كونتاكت؟ نو ما كاينش، يعني عندنا فورس دو كونتاكت وحده. تري بيان، حتى تنساليو لي فورس دو كونتاكت وكان شي وحده اخرى غنزيدوها من التحت، سينو سالينا. غنمشيو لي فورس ا ديستانس، القوى عن بعد. نمشيو لي فورس ا ديستانس. الوغ كي ابليك اون فورس ا ديستانس على لو كلو توجور، شكون تيطبق شي قوه عن بعد على لو كلو، تاثر على لو كلو عن بعد؟ بيان سور لو كلو مسمار يعني غيكون الحديد، دونك سي ليمون. دونك هنايا لاكسيون ديال ليمون بيان سور صافي. دونك لاكسيون ديال ليمون فوالا هادي الاولى، لاكسيون ديال ليمون فوالا. شنو غتكون لا فورس الثانيه ا ديستانس؟ كاينه شي فورس اخرى ا ديستانس بيان سور، واحد لا فورس توجور حاضره اي جسم كاين على سطح الارض الا وتيخضع لها، هي الجاذبيه. دونك سي لا غرافيتاسيون تيرستر صافي. دونك سي الجاذبيه او on dit la gravitation terrestre. Donc voilà, donc la gravitation terrestre هنايا بلس خصني نزيد هنايا بلس l'action de l'aimant زائد تأثير المغناطيس صافي. هنايا راه خصنا نضيفها هنايا. دونك فهاد لي فورس ا ديستانس دونك لا gravitation terrestre نجي تحت منها وندير لاكسيون ديال ليمون، وبالتالي شحال يوليو هنايا ديال لي فورس؟ هنا باردون نسيت هذيك لاكسيون ديال ليمون. وبالتالي هاد لو كلو إلي سومي ا كومبيان دو فورس؟ شحال تيخدع من قوة؟ 3 فورس، لاكسيون دو فيل، غرافيتاسيون تيرستر اي لاكسيون دو ليمون، تأثير الخيط، تأثير المغناطيس، ثم الجاذبية. يعني لو كلو تيخدع لثلاثة ديال لي فورس. دونك خصكم تزيدو قلت الثالثة لتحت. فوالا دونك هذه هي الطريقه باش كنديرو لو بيلون دو فورس ابليكي على واحد لو كور صافي. دونك هذه هي لا ميثود، هذا هو الترتيب اللي تنتبع. دونك اي جسم عطاوني نقدر نتعامل معاه بهذا النظام هذا، بهذا السيستيم هذا. دونك هذه هي لا فاصون باش كنديرو داك لو بيلون دو فورس ولا لانفونتير دو فورس. فوالا بالنسبه لهذا لو كور هذا.